الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، أما بعد. وردني سؤال حول حكم الخروج من البيت خلال فترة حظر التجول الذي تفرضه الحكومة بسبب انتشار فيروس كورونا. فأقول بالله التوفيق: لا يجوز مخالفة هذه القوانين، ويلزم المكوث في المنازل والبيوت، لأن كثرة اختلاط الناس بعضهم ببعض مظنة زيادة انتشار هذا الوباء. قال الله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا ضرر ولا ضرار. وخروجك خلال حظر التجول لا يعتبر بطولة ولا شجاعة، بل هو استهتار واستخفاف بحياتك وبأرواح الناس. فاتق الله تعالى والزم بيتك. وهناك بشارة عظيمة لمن يلزم بيته في وقت وقوع الطاعون. وفيروس كورونا لا يعتبر طاعونا، لكن بينهما عموم وخصوص من وجه. قال النبي عليه الصلاة والسلام: ليس من رجل يقع الطاعون فيمكث في بيته صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. قال ابن حجر يعلق على هذا الحديث: اقتضى هذا الحديث أن من اتصف بهذه الصفات يحصل له أجر الشهيد وإن لم يمت. الله أكبر! هل هناك غنيمة وبشرى أعظم من هذه؟ أعلم أن المكوث في البيت قد يكون متعبا ومملا، لكن تذكر هذا الحديث واستشعر هذه الغنيمة، أجر الشهيد، لصبرك والتزامك بما أمرك به النبي عليه الصلاة والسلام. أسأل الله تعالى أن يرفع عنا البلاء والوباء، آمين يا رب العالمين.